الجزائر قادرة على الظفر بكأس العالم وتحقيق إنجاز تاريخي يفوق ما حققه الجيران. السلام عليكم الاخوان، مبروك علينا المغاربة كاملين الدراري، دينا كاس العالم. بغيت نقول لكم واش هكا تيحسوا الناس المنتخبات اللي déjà دايين كاس العالم بهاد الفرحة هادي؟ وهذا هو الاحساس، هذا هو الشعور ديال انك ديتي كاس العالم. بحال دابا ميسي ملي دا كاس العالم العام اللي فات. بغيت نقول لكم اننا واخيرا عشنا نفس الشعور اللي عاشو ميسي العام اللي فات. وصاحبي راه حنا دايين كاس العالم اصاحبي، هذا هو الاحساس، هذا هو الحلاوة ديال الحلاوة، هذا هو داك الشعور اللي تيقلبوا عليه كاع المنتخبات. احنا عشناه الدراري. اي نعم السي دينا كاس العالم للمنتخب المغربي اقل من 20 سنة. المهم هنيئا لنا، هنيئا لنا ومبروك علينا احنا كاع مغاربين، وديما مغرب ديما مغرب. سمعت شي صوت الدراري؟ هذا راه vocal جاني في الواتساب، ما درت والو الدراري، غا نزلت واحد اللعيبة ايموجي، نزلت ايموجي ديال الكره حدا واحد اللعيبة ديال العافية، واحد الايموجي ديال العافية شاعل، وكتبت حداهم سجل يا تاريخ، زعما حنا دينا كاس العالم. هو يجيني هاد ال vocal والزلايجي من عند من عند ولد خالتي. يلا بنادم حاضي معاك اصاحبي، لا ديرها ولا فيما كاين شي صعب. الدراري اللي عندهم صحابهم بحال هاد ولد خالتي هذا راه فاهمين ال concept، غير الا درتيها ولا ها زليجي، فرحتي زليجي، ما فرحتيش ما عندكش مع كره، فرحتي زليجي. يلا الشعب اصاحبي امجد شعب واعدنا. المهم الدراري دينا كاس العالم، عشنا نفس الشعور اللي عاشو ميسي العام اللي فات. اي اخي دابا ميسي بس زايد علينا حنا كمغاربه. يلا ياك عشنا نفس الشعور اللي عاشو ميسي العام اللي فات، حنا عايشينو دابا. داك الاحساس اللي تيحس به ميسي هو داي كاس العالم، احنا حسينا به. Un poco caliente por el final. Mira bobo, que mira bobo. انا صافي دوك الناس ديال الارجنتين راه بحالنا فعلا حنا كمغاربه، هما داو كاس العالم وحنا دينا كاس العالم، ناشطين حتى حنا ناشطين، عاشوا داك الاحساس وداك الجو ديال انهم داو كاس العالم حتى حنا عشناه. اش بقى بيناتنا؟ يلاه انت قول لي. المهم الدراري هنيئا لنا، هنيئا لنا، مازال نشوفوا الخير. الدراري واعرين، الدراري مجهدين، الركراكي راس l'avocat عيطنا للدراري يا صاحبي، الدراري راه مجهدين هادو قباحين. كاين ياسر الزابيري عثمان، هادو راه دراري واعرين مجهدين اخي. غا عيطنا للدراري، وعندك شي دراري تما حاليا في ذاك المنتخب الكبير، غا فهمتي دير بلاصة الدراري يا صاحبي، راه لا داعي للمقارنه. الدراري قباحين، كاين الدراري مازال صغارين، السوف العامر في رجليهم اللهم بارك. غا حيد شي دراري عندك تما يا خي الركراكي، شي دراري راه ما دايرينش خدمتهم، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. والله لا تندويو بالمعقول. الدراري راه بغى مخسر الكراكي انه يحيد العاطفة شوية ويجيب الدراري، الدراري راه مجهدين والله تساويين انهم يلعبوا احسن من شي دراري تما حاضرين دابا في المنتخب عند راس l'avocat. نهضروا بدون عاطفة الفاميله، والله راه الركراكي خصو يراجع شوية نفسه. واحد جيران عندنا الدراري الله يذكرهم بالخير، دابا اش نكونوا درنا لهم عمي الحاج، اش نكونوا درنا لهم؟ الجزائر كتفرق على غادي تفرقوا على دابا الجزائريين اخوتي راه ما حاسين والله. واحد القرعة الدراري، واحد القرعة نعطيكم شنو قال قبل ما نديو الكاس ومني دينا الكاس. يلا اسمعني. تذكروا كلامي جيدا، المغرب سيخسر بهزيمة ثقيلة، الأرجنتين منتخب قوي وسيفوز بنهائي كأس العالم لأقل. متناقض مع نفسه، أي حاجة دارها المروك، المروك دار، المروك دار، المروك دار، فهمتي؟ دابا دينا كأس العالم، سمع اش قال. المنتخب المغربي الوحيد الذي يمتلك كأس العالم بين المنتخبات العربية منها الجزائر لا تمتلك شيء، وهذا ما يزعجني صراحة. واو في الاخر قال لك الجزائر، وهذا الشيء اللي ما تيعجبنيش، هذيك القاعدة ديال هادشي اللي ما تيعجبنيش هربني فيها الدراري، والله الا هربني والله هربني والله العظيم. احنا دابا ولينا كنا زلايجيه بالرجوله الدراري، والله الا ولينا كنا زلايجيه ديما مغرب، والله الا ديما مغرب. ودير حتى هي تشوف تشوف وتقول ديما مغرب. اخوتي الدراري فرحونا البارح والله. نعطيكم الدراري واحد وجهه النظر ديالي انا، خصك تفرح، عاد تشوف وتشوف دوك الدراري بيدهم من جيل زاد طالعين، عاد باغيين يتقاتلوا مع الوقت، باغيين يديروا المستقبل ديالهم راسهم خدامين، خصك تنشط معاهم فهمتي. وعاد راهم جابوا كاس العالم، راه شرفوا بينا، شرفوا بالبلاد اخوتي، شرفوا بينا كاملين. هذوك الدراري خصنا نوقفوا معاهم وندعموهم ونشطوا عليهم، خصنا نفرحوا ليهم بالمزيان الدراري، حتى هما من الجيل ديالنا وعاد باغيين يضمنوا المستقبل ديالهم وخدامين على راسهم، الله يعاونهم. حنا المطلوب منا انهم جابوا لنا كاس العالم. viva للدراري. وباش نعرفوا ان المغاربة الدراري راه العالمية، امجد الشعب هو المغربي بدون منازع. البارح الدراري خرجوا ناشطين، المغاربة كاملين، اللي خارج لك بمرسيدس مايبخ، اما يبخ تشطح في الشارع عمي اخي في الرباط. يلا طنجاوه ابابا واش يعملوا طنجاوه العالمية، الطريق عامرة ما عندكش من دوز، كلشي ناشط، كلشي محتفل، كلشي viva Maroc. الدراري مجهدين طنجاوي بيبا ليكم، الدراري اللي احتفلوا والله الا بيبا ليكم، وحتى الدراري اللي ما احتفلوش بيبا ليكم، من حقكم والله العظيم. حيت تتشوف وتتولي تقول انه الارجنتين عندها الصحة والتعليم وداك الشيء طالعين، المغرب راه منخفضين. ونتمناو من الله سبحانه وتعالى ان الدولة ديالنا كما زادت في الرياضة قدام تزيد بينا في المطالب ديالنا اللي هما التعليم والصحة. هادو تنبغيو انهم يكونوا، وتما غادا تكون الدولة ديالنا كاملة متكاملة مع عند الجيران ما يقولوا فينا. ونطلبوا من الله انها تيسر الدراري، راه ما تما والو، كيف ما داروا هادي يديروا حاجة اخرى. المهم الدراري هنيئا لنا والزلايجيه غنشطوا الدراري، نشطوا حنا دينا كاس العالم. اطو ما غاديش نساليو هاد الفيديو هكاك. البارح عندي في انستغرام مع تماركا الكور الاول، دخلت انستغرام تنضرب واحد الطويره، story الاول story الثاني، وانا نطيح لك ذا واحد الزلايجيه ودي اخي، وما نعاودش ليكم زلايجي لا حول ولا قوة الا بالله. الدراري راه والله ما نخبيها عليكم، مع تماركا الكور الاول ديال المنتخب ماركا الزابيري ديك coup franc، تندخل انستغرام ال story الاول story الثاني story الثالث، تنطيح واحد خونا عمري شفتو تطالع داك story، ما عرفني جا كاع واش انا déjà abonné عنده والله ما عرف، والله ما عرف. المهم واحد الزلايجيه الدراري ما نعاودش ليكم، واحد مجنينه ديال الطوب. انا نوريها لكم الدراري وخليونا الراي ديالكم في هذه بالروج ولا الدراري. فاميله بنات ودراري، خليونا الراي ديالكم في الخينا هذا، واش زلايجي ولا من حقه انه ينشط بهذه الطريقة هذه؟ خليو لي الراي ديالكم في commentaire، خلي شي like، انت ما مشتركش دير ثاني ديك abonner الدراري، وحنا ديك 1000 ما نوصلولاش ولا ديرنا ديك subscribe اصاحبي، خلينا نوصلوا ل 1000 باش نبقى نقول لكم السلام عليكم فاميله فيديو جديد. يلا الدراري خليو ديك abonner، تشوفونا في فيديو اخرى يا الدراري، peace.